وهران. ايه باه نتعاون ندعموا بعضنا، هي شوية وانا شوية ولا هاي بالعقايله بك، هذا نسيسوها ساعة، كل مرة نطيشوا لها مصروفة. تعرفوا قالوا انا المرأة تاعي نحبهاش تخدم، المرأة تاعي نحبها حجاب، ومن بعد يروح يتعرف عليها وهي تخدم، يروح يخطبها يقولها بطلي خدم والبسي حجاب وما نحبكش تسوقي الطوموبيل اللي عنده وتقعدي في الدار. تقبل هي، تقول له نعم، ومن بعد مسكين تغر به الدنيا ويولي يقول لها كان تحبي ترجعي تخدمي يخدمي، ياك صاي قلت لها ما تخدميش.